السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة Cook with رميسة. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وبصحة جيدة. اليوم راح نشارك معكم حلوة وريدات الشوكولاتة السهلة والبنينة بزاف. قبل ما نبداو صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام، ونمر مباشرة للمقادير وطريقة التحضير. بسم الله على بركة الله. نحتاج في هذه الوصفة إلى 400 غرام تاع مارغرين بدرجة حرارة المطبخ، وزوج حبات تاع البيض بدرجة حرارة المطبخ، نحتاج إلى كاس إلا ربع تاع سكر الناعم، مغرفة صغيرة تاع الفانيليا، ورشة تاع الملح، ونخلطوهم بال batteur، واللي تحب تخلط بالخلاط اليدوي أو يديها كيما تحبوا. نخلطوهم مليح، ومن بعد نزيدو كاس صغير ربع تاع المايزينا نشا، ومن بعد نزيد نص كاس تاع الكاكاو البني، ويكون نوعية جيدة، اختاروا النوعية الجيدة، ونخلطهم بال batteur. ندير الكاس الاول تاع الفارينه، نغربلو الفارينه، زدت نص ملعقة صغيرة تاع خميره الحلويات، ما تكثروش خميره الحلويات باش نحافظوا على الشكل تاع الحلوى. نزيد نغربل الكاس الثاني تاع الفارينه ونخلط نلم العجينة. ونزيد الكاس الثالث، يعني نسحقوا 3 كيسان تاع الفارينه ونغربلوها. نعمر la poche ونبدا نشكل الوريدات مباشرة. لأول مرة تتفرج فيديوهاتي مرحبا بك، تشترك في القناة فضلا وليس أمرا، وتفعل الجرس ليصلها كل جديد، وتشارك الفيديو مع الأصدقاء لتعم الفائدة. كي نكمل نشكلهم ندخلهم للفرن يكون مسخن من قبل من الأسفل على 180 درجة. كي يطيبوا من الأسفل نشعلوا لهم من الأعلى. ذوبت الشيكولا في حمام مائي وضفت ملعقة كبيرة تاع الزيت. الشيكولا استخدمت 150 غرام تاع الشيكولا، ونخلطوهم مليح ونغطسو الحبة نص تاعها فقط بهذه الطريقة. ونزيد لها كاوكاو محمص ومرحي، والتزيين اختياري، كل وحده تزين كما حبت. وهكذا نكونوا كملنا الحلوة تاع نهار اليوم. ان شاء الله تنال اعجابكم ويكون الفيديو خفيف ظريف عليكم. اذا عجبتكم الوصفة تاع نهار اليوم ما تنساوش ديرونا j'aime وتحطونا رايكم في تعليقات. شكرا على المشاهدة ودمتم بخير، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.